Hello and Assalamu alaikum. This is me, Zakirullah. I am from Pakistan and I am, Alhamdulillah, a professional teacher of Arabic, Quran, Urdu, and Pashto. So, if you want to learn Arabic, Quran, Urdu, or Pashto languages, so I will claim to help you. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمي ذاكر الله وأنا من باكستان وأنا معلم اللغة العربية والقرآن والأردو وبشتو. فإن تريد أن تعلم هذه العلوم القرآن الكريم واللغة العربية واللغة البشتية والأردية، فإن تريد أن تعلمها أنت أو أبنائك فأنا مستعد لتعليمها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا